سلام الناس الكل. اليوم باش نتعرف على حاجة جديدة اللي هي لينتانت. دونك كالعادة أول حاجة نبداو بها سي كوا لينتانت. لينتانت اون فيت هو كار وإلا مترو اللي يهزك من ستاسيون لستاسيون أخرى. سيتادير كوا إجا نجي نفهموها. هو باش يجي الكار بالطبيعة باش تكون معبية من العباد باش توصلهم من ستاسيون لستاسيون دو داريفي نتاعهم. في الكام نتاعنا باش نحطو دي دوني في اكتيفيتي وهي باش تزنق الاكتيفيتي أخرى. دونك علاش شبهناها بالكار؟ سهل ياسر. الكار بالنسبة لينا هو لينتانت ولي دوني هما العباد. دونك هاللينتانت هذايا باش يهزلنا لي دوني من الاكتيفيتي الاولى الى الاكتيفيتي الثانيه. برانسيب ساهل، اما كيف نطبقوه؟ خلينا تو نعملو ان نوفو بروجي باش نفهمو كيف يخدم لينتانت هذا. دونك نيو بروجيكت باش نسميوه باث 3. كالعادة قلنا هذايا نون دو باكيج وهذا اللوكاليزاسيون نتاعك وين. نيكست. دونك اخترت فوني تابلت. المينيموم à payer متاعي اللي هو 22 اللي هو Android 5.1 لو ليبو. نيكست. نختارو empty activity باش نعبيها وحدنا. دونك نيكست. سميها الأولانية باغ اكزومبل activity 1. الاكتيفيتي هذه بالنسبة لينا هي الاكتيفيتي لانشر اللي هي قلنا ستاسيون دو ديبار متاعنا. دونك فينيش. دونك نستناو ان سارتان مومون باش يكمل يبلدي لو بروجي متاعنا. دونك بعد ما تبدلت الاكتيفيتي متاعنا عنا هذا هي الكلاس جافا متاعنا وهذا هي الاكس ام ال متاعنا في بريفيو باش نراو ديزاين. دونك اول حاجه نبداوها باش نحي هذايا نبدل هذايا linear layout. نحدد لورينتاسيون متاعي اللي هي vertical باش نحط الجرافيتي نحط السنتر. دونك باش نعمل ان تكست فيو نحط welcome to activity 1. نختار السايز متاعو SP. في التكست نستعمل SP مش DP. نختار ستيل متاعو bold. باش نختار الكولر متاعو دونك تكست كولر. نجم نختارو هما عندنا باغ ديفو لي 3 كولور باش نلقاهم لهنا في الدوسي فاليو colors. فما دي 3 كولور دونك انا كنحب نزيد كولور نبدلو اسم باغ اكزومبل باش ناخد وايت. نجي هنا نختار وايت باش نعمل بلاك اكثر حد نستعملهم انا. un autre couleur par exemple red. وكذا ما الكولور متاعي نجي لهنا خليها بلو متنساش خليها بلو هذي. بعد باش نعملو ان edit text. edit text باش نختار 200 dp نختار كيما نحب انا الورد متاعها. الهنت باش نختار name الايدي متاعها edit 1. باش نعمل ان بوطون باش نسميه دونك text go to activity 2. نجم نختار الكولر اللي وراه background red par exemple.
نختاروا الكتيبة وايد. نجم كيف هذا نبدلو ردو ريد. نجم نعملو ان اسباس ما بيناتهم سبيس. الهايت باغ اكزومبل 25 دي بي 30 دي بي. ما تنساوش اي حاجه نستحقولها في الكلاس جافا نتاعنا راهو لازم يكون عندها اي دي. كيما هنا باغ اكزومبل حاجتنا بالليدي تكست حاجتنا بيه باش ناخذوا لي دوني نتاعو، دونك لازم يكون عنده اي دي اللي هو احنا حاطيناه edit 1. البوطون زاد لازم يكون عنده اي دي، دونك نزيدو ان اي دي ديما اي دي وتحط لي انت حاجتك بيه باغ اكزومبل بي تي ان معناها بوطون بالنسبه لينا. نجي في الكلاس جافا لازم نعمل لا ريلاسيون انتر ليكس ام ال والجافا. اول حاجه تبدا بها هي ديكلاراسيون دي فاريابل. دونك برايفت شو استعملنا ان edit text edit واستعملنا ان بوطون private button btn. دونك توا باش نعملو لا ريلاسيون هذايا توا باش نعملو ريلاسيون انتر ليكساميل بار سون اي دي. ليدي تكست الاي دي نتاعو edit 1. دونك نحط edit تاعو find view by id r.id.edit 1. كيف لو بوطون btn تاخو find view by id r.id.id نتاعو احنا حاطيناه سي btn. دونك توا عملنا كل فاريابل عملنا لها ريلاسيون افيك لايدي نتاع ليكساميل. توا شنو هو البوت نتاعنا لوبجيكتيف نتاعنا؟ لوبجيكتيف انا كي ننزل دونك باش ندخل لهنا string كي ننزل على go to activity 2 هو باش ياخذ السترينغ اللي موجوده في الدي تكست ويهزهولها لاكتيفيتي 2. دونك فما حاجه نورمالمون لهنا انا كي ننزل على البوطون هو باش يهز الدوني. دونك باش نجي لهنا نحط btn set on click listener en fait هو عباره على listener موجود في البوطون. اول ما تنزل عليه باش يخدم التريتمون اللي موجود في وسطه. دونك اول حاجه تبدا بها new on click listener. عمل الفونكسيون نتاعي. دونك اول حاجه باش نعملو لازم نديكلاريو الكار نتاعنا اللي هو الانتنت اللي هو اللي باش يهزلنا لي دوني نتاعنا. دونك انتنت نحطو باغ اكزومبل اسمه انتنت تاخو نيو انتنت. الانتنت شنو ياخو ستاسيون دو ديبار و ستاسيون داريفي نتاعو. ستاسيون دو ديبار بالنسبه لينا هي لاكتيفيتي 1. دونك تحط activity 1 بوين بس الكلاس هذا وباش يهزنا لون اوتر اكتيفيتي اللي هي باغ اكزومبل activity 2. دونك لازمنا نعملو اون اوتر اكتيفيتي. نجي لهنا نيو اكتيفيتي امتى activity كيما عملناها من الاول باش نسميها بالنسبه ليا activity 2 باش نسميها activity 2. دونك ليش اسباس désolé. دونك يسوفي انت كوشي تلانشر اكتيفيتي معناها لاكتيفيتي 2 باش تولي هي لاكتيفيتي اللي باش يجيك من الاول. دونك بالنسبه لي انا نحب لاكتيفيتي 1 هي اللانشر. دونك ما نكوشيهاش فينيش. توا احنا عملنا لاكتيفيتي 2 نتاعنا اللي هي ستاسيون داريفي. دونك هو باش يعطيك ليكساميل نتاعها ويعطيك الكلاس جافا نتاعو. دونك نجي لهنا باش نديفيني ستاسيون داريفي نتاعي activity 2 بوين كلاس. دونك توا عطيتو ستاسيون دو ديبار ستاسيون داريفي. اما كيفاه تمشي للكار لازم فما حاجه تقولها امشي اللي هي ستارت اكتيفيتي تعطيها جوست لو نون دو لينتنت اللي انت عملته. دونك توا عملت الكار وقلت لها امشي اما ماهيش تمشي فارغه. احنا حاجتنا باش تبدا معبيه بالعباد اللي بالنسبه لينا هما لي دوني. بوغ سلا باش نحطو intent بوين put extra. put extra الاكسترا هما بالنسبه لينا لي دوني. put extra تاخذ لو كي وتاخذ الفاليو. لو كي انت ديفينيه والفاليو اللي انت حاجتك بيها. دونك باغ اكزومبل هنا الكي نتاعي نو تسميه اللي تحب عليه والفاليو نتاعي شنو. الفاليو نتاعي ان فيت هي سترينغ اللي انت باش تحطها في ليدي تكست. لازمني انا ناخذ سترينغ اللي موجوده في ليدي تكست. باش نجي لهنا نعمل سترينغ باغ اكزومبل اكسترا شنو باش تاخذ edit بوين get text.
كي انا نحط بون فيرغول شو يقولي غلط. علاش؟ خاطر انت كي تحط جيت تكست دو تيب تكست اللي باش تاخذو، اما انا حاجتي سترينغ، دونك باش نجي هنا بوين تو سترينغ. لهنا خديت سترينغ اللي انا حتى باش نحطها في ليديت تكست، دونك لازم تجي لهنا باش تحط شناهي اللي هي الاكسترا بالنسبه لينا هي بون فيرغول. لهنا اش عملنا؟ انا ديفيني الكار نتاعنا وخدينا والعباد تستنى فينا، دونك خدينا العباد باش نحطهم في الكار وقلنا الكار امشي. هذا هي بالنسبه لينا. في الاكتيفيتي تو شنو باش نعملو؟ نحطو باغ اكزومبل تكست فيو اللي احنا باش ناخذوه من ليديت تكست. دونك شو تجي لهنا باش نبدلها لينير لاي اوت باش نختار لورينتاسيون تاعي فيرتيكال، هي بار ديفو هوريزونتال gravity center. باش نجي لهنا نعمل ان تكست فيو راب كونتينت باش نحط فيه باش نجم نعرف روحي اللي انا وصلت لاكتيفيتي 2. welcome to activity 2. كالعادة نختار التكست سايز باغ اكزومبل 20 اس بي و 22. باش نختار الكولر نتاعو، نجم نختاروه ريد قبيل بلو، نختار تاو ريد. ستايل نتاعو بولد، بون تيتر احنا تختار تحب عليه. باش نحط باغ اكزومبل نيم دو بوين واللي انا باش نجيبهم من ليديت تكست، دونك لهنا باش تجي سو فورم هوريزونتال ماهوش فيرتيكال. دونك باش نعمل ان اوتر لينير لاي اوت راب كونتنت نحط في وسطو اللي انا نحب عليه. باش نحب ان تكست فيو نحط فيه باغ اكزومبل تكست، نحط فيه نيم، تختار السايز نتاع ستيل نتاعو نورمال، نختار السايز نتاعو 20 اس بي، نختار الكولر نتاعو بلاك باغ اكزومبل، منستحقش فيه برشا، ونعمل ان اوتر تكست فيو اب كونتنت نجم نحطو فيه الهنت ماناش باش تتنحى هي بطبيعتها باغ اكزومبل your name. تنجم ديفيني التكست اللي انت باش تدخله، معناها باش تشوف كبر وكل شيء 18 اس بي. كيف تختار الكالر باغ اكزومبل باش نجمو نعقلوه، نجمو نحطوه primary dark مش text size. ما ننساوش هذايا التكست فيو حاجتنا بيه في الكلاس جافا باش نحطو فيه لي دوني اللي باش نجيبوهم من الاكتيفيتي 1. لازم يكون عنده ان اي دي تسميه باغ اكزومبل تكست فيو، تسميه تحب انت. بالنسبه لي ياسر لاصقين بعضهم، نجم نعمل ما بيناتهم ان اسباس. بالنسبه لي لهنا هوريزونتال دونك الويدث هو اللي نتحكم فيه، نجم نحط ما بيناتهم 15 دي بي والهايت ما يقلقنيش دونك راب كونتينت. كيف هذوما نحسهم ياسر لاصقين بعضهم، نجم نعمل بيناتهم سبيس ولد ما يقلقنيش لهنا الهايت خاطرهم فيرتيكال دونك 30 دي بي. بعد ما عملنا الديزاين نتاعنا باش نجي لكلاس جافا نتاعي اللي هو اكتيفيتي 2. كالعاده اول حاجه نبداو بها اللي هي ديكلاراسيون دي فاريابل برايفت. استعملنا كاين جوست تكست فيو، دونك تكست فيو سميه تكست. تجي هنا لازم تعمل ريلاسيون اونتر الفاريابل اللي انت عملتها والاكس ام ال باغ الاي دي اللي هو دونك نحطو تكست ايغال find view by id r.id. لو نوم تاع الاي دي اللي انت حاجتك بيه سميناه تكست فيو. بعد ما عملنا هذايا باش نديكلاريو ان string اللي باش ناخذ فيه لي دوني نتاع الاكتيفيتي 1. string get intent get string extra اللي هو هذا string name اللي احنا حاطيناه لهنا الكي متاعنا اللي هو لو نوم. دونك باش ما نغلطش هنا خذينا لي دوني المحطوط في لي دي تكست اللي هو جايبها في الكار. شنو باش نعملو text set text اللي هو string. توا لازمنا
نرنيو الابليكاسيون نتاعنا باش نشوفو اسكو خدمة صحيحة ولا لا. لهنا تلقى كونكتد ديفايس، معناها اذا انت برانشي تليفونك مع البيسي دونك تلقى كونكتد ديفايس، وهنا فيرتوال ديفايس باش نستعمل ديما تليفوني. نحط اوكي. هذا التست على الابليكاسيون نتاعنا. Merci pour votre attention.